على ضفاف الخليج، جيل بعد جيل، شعوب حملت معها تراثاً عريقاً لونته لغة الضاد على سطور التاريخ. غاصت الأجيال في أعماقه لتنهل من درره عقوداً تزين جيد الحسام. وحدة جمعت شعوبه لتحكي حكاية السندباد، حكاية تتلوها حكاية، حكاية الدم والتاريخ، حكاية الحضارة والرقي، حكاية خليج يعتز بعروبته. دور الخليج العربي على قناة أبوظبي الرياضية.